عيش وتمتع مع قناة المصور علي أبو جنات. اولا نقول كل عام وانتم بخير. وانت بالف خير ان شاء الله، الصحة والسلامة والامان للعراقيين ان شاء الله، وان شاء الله الازدهار للشعب العراقي ان شاء الله، والرحمة للشهداء والشفاء للجرحى ان شاء الله. يا حبيبي، احنا حبينا اليوم نسالك سؤال واحد، ماذا يعني لك 6 كانون؟ 6 كانون هو تاسيس الجيش العراقي منذ 98، يعني السنة 98 الى تاسس الجيش العراقي، واعياد ومناسبات ان شاء الله، فرح للشعب العراقي ان شاء الله، وذكرى يعني كلش حلوة للشعب، يعني بتاسيس جيش الى ان شاء الله يحميه، يحمي حدوده، يحمي سماءه من الناس اللي تريد النيل من العراق ان شاء الله. سؤال اخير، حبينا نعرف شنو تقول للشعب العراقي اليوم؟ والله اهني الشعب العراقي ان شاء الله بتاسيس الجيش العراقي ان شاء الله، والامن والامان ان شاء الله للعراقيين، وان شاء الله الازدهار، وان شاء الله تحقيق الامان ان شاء الله، والصحة والسلامة ان شاء الله، وربي الشفاء العاجل للجرحى ان شاء الله، والشهداء ان شاء الله، ان شاء الله الجنة مثواهم الجنة ان شاء الله. حاب نقدم اسمه؟ العريف حسن حاوي شندور، رئيس عرفات السرية الثانية، الفوج الاول، لواء المغاوير، قيادة عمليات البصرة. الشعب العراقي العظيم بهذا اليوم العظيم، تأسيس الجيش، تكامل الجيش، ونهنئ الشعب ونعزي شهدائنا ونعزي عوائل الشهداء من الجيش العراقي البطل الباسل، واحنا بخدمة المواطنين والأمن والأمان والاستقرار لكل البلد إن شاء الله. وحبيبي شكرا حبيبي، ممكن تقدم اسمك؟ مروان فاضل رضوان. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم، نعيد الجيش العراقي ب6 كانون، والله يرحم الشهداء الابرار ان شاء الله، ونهني الشعب العراقي بمناسبة هذا العيد، وتم تحرير المناطق على يد الجيش العراقي وجهاز مكافحة الارهاب والمقاومة الاسلامية بكل صنوفها، والله يرحم الشهداء، وان شاء الله الشعب العراقي ان شاء الله بخير كل سنة، وان شاء الله ماكو اي خلل، ماكو اي دواعش. احسن، ممكن تقدم نائب علي كرار حمزة هادي، فوج مقاومة لواء مقاومات عمليات البصرة. السلام عليكم حجي. وعليكم ورحمة الله وبركاته. شنو اللي يعني لك هذا اليوم؟ والله حقيقة اليوم احنا كلنا محتفلين بتأسيس جيشنا البطل، يعني اللي وقف بساحات الوغى ودافع عن هذا البلد بكل شراسة وبكل قوة، ونحمد الله والشكر ان طلعنا منتصرين على داعش وعلى هواي اعداء اللي كانوا يريدون بهذا الوطن السوء، والحمد لله والشكر. احسنت حجي. حجي سؤال اخير، الجندي شنو قدم لك استوى؟ قدم لي ورده واعتز بيها. ورده واعتز بيها. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي حيان. الله يسعدك حبيبي. اهلا وسهلا بك. شنو يعني لك 6 كانون؟ والله 6 كانون انجازات عظيمة ما توصف ولا تعد. كان الجيش يعني انتصاراته هواي. فاليوم بهذا اليوم وجينا نشارك العراق والجنود كلهم بهاي الفرحة العظيمة. اليوم كان حضورك هنا لمن؟ هو اليوم يوم عيد تاسيس الجيش العراقي، فاحنا جينا نبارك لهم ونهنيهم بهاي المناسبة الحلوة. جزيلا، ممكن نقدم اسمك؟ ولاء من البصرة. حبيبي يا حياكم الله. حجينا شنو يعني لك 6 كانون؟ والله 6 كانون ذكرى عزيزه على كل عراقي، ذكرى تاسيس الجيش الباسل، واحنا اليوم ان شاء الله ومشهد الجموع الطيبة الحلوة. متجمعين وجاي نحيي هذه الذكرى، واحنا بدورنا نشكر الجيش، لانه لولا الجيش والحشد الشعبي كان العراق كان بغير حاله حقيقة، لان كانت نوايا داعش والاجنده اللي هم دازيهم، يعني الحمد لله والشكر بفضل الجيش والحشد الشعبي احنا وبفضل نداء المرجعية وصلنا لهالحال، وهسه احنا الشعب كله متونس وفرحان بهاي الذكرى. شكرا. ممكن تقدم اسمك؟ طارق حسين الهاشمي. يا مرحبا. من البصرة. حيا مرحبا، اهلا وسهلا. السلام عليكم حجينا. السلام ورحمة الله وبركاته. حجينا، شنو يعني لك 6 كانون؟ شنو يعني لك 6 كانون؟ 6 كانون هو يعني عيد الجيش العراقي، تأسس سنة 1920، ذكرى كل سنة تتجدد، زحر يعني الجميع حمى الوطن انتصاراته، يعني من ذاك الوقت هذا اليوم، إذا ما احنا هو حمايته احنا يمكن الشعب ما يعيش. حجينا، شنو تحب تقول للجند العراقي اليوم؟ أقول يعني شد حيلك أزيد بعد، واحفظ الحدود، احفظها من جميع داعش، جميع أي واحد يريد يخرب الوطن، لأن احنا يعني هو سور الشعب، هو الحماية للوطن. احنا ما يهم مثلا يجي أي حاكم، يجي أي مسؤول أو هذا، جميع واحد إن شاء الله، يعني هو جيش الوطن كله، جميع أصناف، جميع الأديان، جميع هذا، ماكو واحد. ممكن تقدم لنا اسمك؟ اسمي كاظم رداي. حياك الله. السلام عليكم حبيبي. السلام ورحمة الله حبيبي. حبيبي، اليوم مناسبة تأسيس الجيش العراقي، شنو يعني لك تأسيس الجيش العراقي؟ والله احنا هاي المناسبة يعني نفضلها انه الحشد الشعبي والجيش العراقي هو الذي يعني سوى لنا هذا الشيء، يعني بالموصل، لو ما هم احنا كان هسه يعني مثل ما تقول العراق يعني لا شيء بالنسبة لنا. ان شاء الله الله ينصرنا وينصر الحشد الشعبي. شنو تحب تقول اليوم للجيش العراقي؟ والله اقول لهم كل عام وانتم بخير، وفضلكم واحنا عايشين بهذا الامان وهذا الشيء يعني مثل ما تقول يعني راجع لنا، وهم يعني ابطال يعني وثبتوا وجودهم بهذا الشيء. احسن. تحب تقدم اسمك؟ نعم. قدم لي اسمك. حسين من اهل البصرة الجزائر حبيبي، واشكرك، وكل عام والشعب العراقي بالف خير، والجيش العراقي والحشد الشعبي كل الف الف خير، رحم الله والديك حبيبي. السلام عليكم. حبيبي، اليوم مناسبة تأسيس الجيش العراقي، شنو يعجبك تأسيس الجيش العراقي؟ والله اشكر الجيش العراقي على الجهود الباسم مالتهم، والله ما ارحم شهداء الحشد الشعبي وشهداء قواتنا الامنية، واحفظهم العين السارة يعني عندنا بشكل عام، ونقول الله يحفظهم همين وكل القوات الامنية والحشد الشعبي حبيبي. شكرا. شنو تحب تقول للجند العراقي اليوم؟ اقول له الله يحفظك ويسر عليك، وانت يعني لو ما هو كان احنا وكل عام وانت بخير، ولو ما هم كان احنا يعني مو بارضنا ولا عايشين، الله يسر عليك. حاب اقدم اسمك؟ عبد الله عمرو حي.